ما يجي هذا البزون قذر. وين راح هذا خط بران عن والدي هسه. شنو هاي؟ طلعت فار، اعوذ بالله. شنو هاي؟ طلع بزون. كلب. خلنا نشوف لو يكضني هذا عن والدي يعني تعال شو اسمه عن والديك. اخ نعم على والديك. طيب خلنا انا اشوف انا كلاب النوب قلت عن والديه. خلنا اسوي راسي مثل المقطوع. شنو هاي؟ اول مرة اشوف راس جسمه بواحد وراسه بواحد. شنو حلم لو بعلم؟ اوه يا هذا وين راح هذا ابن النعام هاي الفارة؟ اي هذا والقناع يبكي، خلنا راح اجيبه. ولك هذا كلب. ولك انت المن جاي اليوم اكلك. انا نسيت حلقة وشرد افلت. ولك هم زين شردت. اي هم زين اجي هسه اكضه عن والدي. تعال هسه كضك عن والديك. شوف شلون تاخذ القناع مالتي. كضيته. خلنا هسه البس القناع. شي ما يرضى يلبس. شي لازقينه بصمغ. في معقول هذا كلب وانا ما ادري؟ لا ترى يمكن. شنو طبيت بحلق ما كلب، يمكن هذا كلب. خلنا نطلع برا واشوف انا اذا كلب خلنا نشرد. اي والله هذا يمكن كلب. ولك شنو هذا؟ خلنا نشرد فلت. اوه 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 شرد. انزين اللي بدت هنا. اي هذا وتعال هسه على الواد والديك هسه. وين تروح من ايدي؟ بسيطة انا. ولك شنو اول مرة اشوف هيك كلب. هاي كلب لو مشي ما ادري حافر ايش طول من كلب. مع السلامة. حسن على والدك اصبر. لا لا والدك من كلب. على والد والدك اصبر. اجيت لك اجيت. تعال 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 خلينا نكبر. خلي بطيني غنى لا اشوف انا كلاب. بطيني غنى خلينا نلبسه. اوه شنو هذا؟ اول مرة اشوف هيك قناع. ما ادري بزون كلب هذا شنو؟ ولك بزون ولا كلب؟ والله خلينا نشوف. شرد؟ نشرد احسن لي. هي ما كض هاي فارة وين على والدي. خلنا نطقنا هسه. انا على 1 2 3. اخ طقت راسي على والديك. راسي ورم. ولك انت ولك هاي شنو انت؟ هاي بزون طبعا يمكن. هاي بزون ترى. واليوم على والديك بسيط انا علمك. تعال تعال كذا شو على والديك. ولك شنو هاي؟ شفال هذا لو حلق. خلنا نشرد بجلدي احسن لي. فلت؟ ولك هاي بزون خلنا نركض وراه. ما فلت. خلنا نشرد فوق. هو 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 شرد؟ صار فوق بعد شي ينزلني. نكذب هنا انا ما يرحم عندنا كلاب القدرات. شوفوا الكلب اطح راسي. شوفوا الكلب يضحك. ها ها ها.